خلي ارد على اللي ساكتت لهم، صار لي كلش هواية دا انقهر عليهم وهيك محروق قلبهم بالتيك توك وبالانستغرام وعلى موضوع ال charger. اول شغله انا ما عندي بس ال charger، بس انا احب ال charger. هاي الفقرة وبس تنشرين بال charger وش خبصتينا وش. اكو شيء اسمه unfollow واكو شيء اسمه block. محتواي ما يعجبك، ما يعجبك، تسوي لي block حتى ما اطلع لك بعد، حتى سيارتي لغاثتك او لغاثتك ما تطلع لك بعد. اني سيارتي بكيفي انشر بيها، تيك توك والانستغرام ومحتواي كله ال charger، انا كيفي كيفي. انتوا ليش ضايجين؟ انت ليش ضايجين؟ ليش محروق قلبكم؟ وما عندك غير شي تنشريه بس ال charger. كيفي، ترندات تعجبني انشرها، مواقف تصير وياي حلوة انشرها، كيفي، حسابي، منشوراتي، سيارتي، صفحتي. انت ايش دخلك بام صفحتي؟ شو عليكم؟